خلينا لا، اللي يجي، اسمعني اسمعني، اللي يجي ويقول لك راهو هكا وهكا، اني نرضع في ولادي في الشارع. شنو المشكل؟ اني نمشي للبحر لابسه مايو. عادي، normal. اني كي كنت نرضع في صغاري نقعد في مجازة في سوبر ماركت على كرسي ونطلع صدري ونرضع اولادي. non، هذه ما الموضوع. باليش بهم اظن. اسمعني يا ريم. الطفلة اللي لعبت اللعبه. تصور اللي عندي مش ترضع في ولدك، ترضع في عبد اللغة، مش ترضع في ولدك، فهمت الموضوع؟ بسبوس، احترم روحك شويه. خمسة وخميس عليك، نحكي لك. احترم انا روحك شوية من رضع، احترم روحك شويه، ما تبقى، اسمع، راهو تنجم تحكي معايا راني نحكي معاك باللغة اللي تحبها، احترم روحك شويه. خمسة وخميس عليك، ما نحبكش انت مع قالك عليك قطوه يعني شبيك يا بسبوس؟ ما بيا شيء، انا نحكي لك. ما فماش هذه ترضع في عباد اخرى. شوف، نحكي معاك لتوا بتربيه بسبوس. والله نحكي معك بتربيه ما وخير. تحاولش نتزقزق بيا. non، تحب تزقزق زقزق. ما نزقزقش بسبوس على خمسة خاطر وخميس عليك. خاطر ذاربه في راسي. حتى انا ضارب يا ريم. ما نتقابلوش. non، نتقابلوا كيف نتفاهموا، normal. ما نتقابلوش بسبوش، اذا كان انت مخك ذارب وانا ذاربه ما نتقابلوش. يمال اخويا نحكي. اسال الددو، اسال الددو، اسال الددو. شو دخلنا في الددو؟ شو دخلنا في الناس؟ مزمره في مخها اللي تعبتك في التيك توك، وحده وحده جبد روح. لا، هكاك تغلط يا ريم، يا مزيانه، تغلط. بسبوس، ما نتقابلوش، ما نتفاهموش، كل واحد في طريق، ما تزيدش معايا تصاوروا ما تصاوروا ما تيك. ما فماش مانع. انا نحكي راني لك. بعيدة انا عن نحكي. الحاجة هذيك الكل. انت يا ريم، انت يا ريم بسبوس. قلت لي بابا. عايشه monde متاعي وحدي، لا علاقة بحتى انسان، يهمني في حتى انسان، وما نحكي لا على كبير ولا صغير، فاهمه هذه؟ كي نبدا مرا مسالمه ما نحب حتى حد يبربشني. بربشوك. امه متاخرة. يا هم بربشوك، يا هم بربشوك. بسبوس، شفت روحك انت كي تبدا على trottinette لبرا تبدا تهابش في الناس. يعني ما نهبش الناس. يا بربشوك يا ريم. اما راهو اللي يجي يقول لي هكا، قسما بالله العلي العظيم ينجم راسه يطير في لحظه. امور شنو؟ اللي تتصوروا في بالك. كيفاش؟ فهمنا تو، فهم. امور شنو؟ باللي تتصوروا في بالك بسبوس. في لحظة يا دب خويا، امور شنو؟ فهمني ترى، فهمني. انا قلت لك بالامور اللي تتصورها في بالك. وخيان يا ريم، نحبك وانت تعرف، فهمت؟ امور شنو تقول لي طير وراسه وكذا؟ امور شنو؟ عادي، normal. لا اله الا محمد رسول الله، فهمني، امور شنو؟ طير له راسه معناتها انت. بسبوس، انا قلت لك باللي تحب عليه. انا مانيش انا مانيش انا في باللي تشات. تحب عليه، باللي تحب عليه. باش نقول لك حاجه، فما واحد هنا في بلجيكا يسكن وين انا. في بالي بيه. le jour اللي مد ايده كانوا راجل هو ويطلع يقول كيفاش انا تصرفت معاه. يا كش كيت بيه وعطيت فيديو وانت تدب وكل شيء وفي بالنا بيه هذاك الموضوع. اسمعني، لو كان هو راجل يطلع ويقول انا كيفاش تصرفت معاه. يا هو بسبوس. شنو الدار هو؟ يبدا تليفوني بيدي ونحارب فيه بيد واحده. انت هو لازم راجل تروح. بيد الجمل، ما تحكي لي، واقسم بالله العلي العظيم وراس بنتي، وراس بنتي نوارة عيني، لا نكذب ولا نبص كما يقولوا الجماعه، انا نحكي لكم الموجود. صليش عني بيه يا ريم، ريت الموضوع اللي فهمت. اسمعني يا رمرومه، صليش عني بيه، ريت الموضوع اللي انت قاعدة تحكي فيه فما ناس فهمته بالغلط، هذه هي فرصة باش توضح. شنو باش نقول لهم؟ مش نقول لهم هو مش راجل؟ مش نقول لهم non non، ليش نقول لك؟ فلتان على مش خاطر نعطيك انا الموضوع. أني مش باش نعطيك نجاوب. الموضوع، انا مش نعطيك الموضوع اللي في بالي بيه، OK؟ نعطيك الموضوع اللي انا في بالي بيه ومستر العباد في بالها بيه، هذاك علاش نحبك انت تخرج توضح. قاعدة تغصة في قلوبهم على خاطر انا ما تكلمتش. تكلم يا رمرومه، تكلم، رغم اللي انا معاك ريم بنت الناس. بسبوس بسبوس، ايش نقول لك؟ تحطنيش فيه، انا راني معاك، تحطنيش فيه يا ريم، راني معاك، ومن اللي قلت لهم رمرومه نحبها، فهمت؟ يا ولدي، انت كي تحس روحك مظلوم شنو تعمل؟ تعمل القهر، تعمل. واني عملت اكثر من القهر، اني دفعت على روحي، ما عنديش الراجل اني نخلي نقعد انا التالي ويمشي يدافع علي. هذه ال version تاعك، ال version تاعو هو حاجة اخرى يا ريم. بسبوس بسبوس. شوف ايش نقول لك، ناس تحب تشوهك، ناس تحكي في عرضك بالغلط. ناس ما يستاهلوش.